يا الله، شلونكم شباب؟ مشتاقين؟ صارنا هواي ما ناشرين مقطع فيديو، شوية اعذرونا ظروف، ورجعنا لكم بمقطع فيديو جديد. مشتاقين طبعا. سمسم صديقنا وكرز، طبعا هذا كنت مخليه من الشمس، خطية حارة عليه هنا الشمس بعد وبوجهن تجي، فخليته الهين. شوية كانت عندنا ظروف فما قدرت انشر، حتى ما صاعد لهن، كان اخوي يمهن مداريهن هو. طبعا ذاك الفيديو وايد قالوا اعزل اللوت على الزواج، ترى انا ما جاي طيرهن سوا، جاي طيرهن كل من واحد، وهم الزواج راح نطبقهن احنا ما نخليهن، يعني يبقى بس اللوت نطير بيه نتونس عليه. واذا اكو يابا ناس قالت لا يابا نريد الزواج نشوف نتونس عليهن، اسوي لهم هنا برج للزواج الخاص، او هنا عادي يعني. هو هذا ترى هذا البرج هم كبير يشيل هواي هذا. طبعا انا عزلت النثاية الزواج وعزلت النثاية اللوت، نطبقهن سوا حتى نطبقهن ونزق جو الزواج. سمسم هو بيضت نثيته بس ما طلع علينا اول بطن، بيضت بالسابع حاره شوي. هذا وقفت الصورة خرب، حاطها حاره فما طلعن. هذا الارفلي هم نشوف له شاره، لو نجيب له نثيه، هو هم تعبان وهذا منتهي، يجوز نجيب له نثيه ونزق جوان، طلعنا بطن بطنين هم كافي نعمه. هاي النثيه هاي انا هم حبناها، هاي اخذ كرز. هاي دقيقة بس دقيقة، الكاميرا شوي شوشة تعدي. اي طبعا الكاميرا اذتني، شوفوهن. طبعا هذا الفحل هم عندي منتهي، هذا اللوت منتهي، يعني هذا ما يفيدني. اما اجيب لازم اراد لي فحل واثنين ثالث، والله اثنين فحل اراد لي. خلينا نطلع لكم اول شيء الزواجل نطيرهن، او لا هن نراويكم شو اسمه العزلة النثاية اللوت والزواج. هذن عندي 3 نثاية عزلتين انا، حتى شنو نطبقهن سوا، حتى تطلع وجبة افراخ سوا، يعني عمر واحد نخرجهن سوا. ولو انا هم ما عندي نثاية هواي، هن 3 واكو بيهن وحدة ما تبيض، لو تبيض صغار يعني متعبتني كلش. يجوز ازق جواها اخليها تفيدني، يجوز نغير بالطبقات. انا كنت هاي مزوجها ذاك ما يمشي قلت لكم منتهي، وهاي كنت مزوجها على الاشعل ابو الذيل الابيض، شايفين هو قديم عندنا. وهذن الزواج، شوف هذن 4 زواج طبعا. هذني 3 ازواج راح اخليهن للزق، وعده هذا الزوج مال سمسم وكرز، هذن عزيزات علي. راح لا والله ازقهن، يعني اخليهن بيضا عادي. بس هذن الثلاث، هذا زوجين 3 ازواج راح اخليهن للزق، شوي يفيدنا بالزق. انا اعطيهن وجبتهن وانزل واصعد. خليني نطلع لكم الزواجد طيرهن شويه. هذن الزواجد زحمه نصفرها. هذا بين شويه واحد طير صغير يابا، صار قد ما صعد الهن والله بالاسبوعين. حتى ننزلهن ان شاء الله بالشتاء غير نفك بيهن ان شاء الله، اذا الله خلانا سالمين نفك بيهن، ليش لا. هذا سمسم الغالي، لا تنسون بعد عندنا 4 زواج منزليهن جوه هم كانوا يطيرن، وبعت انا هم عندي زواج بعت فيهن والله. خلي حطن جو حار مو مال مطيار، هسه يجي الشتاء وتدللون نشبع مطيار. هذا صغير هسه شنو هندخلكم الزواجد ونطلع لكم اللوت شوي نتونس عليه. طبعا هذول 4 اللوت بقى نعديه، مو بقى نعديه، انا عندي هذول الثاية عزتهن فكانوا 7 يطيرن. انا لازم يجوز اشتري لان هاي الوجبة ما تكفي، شو لاحق انا اشتري ما خلينا نطيرهن شوي.
شوف هذا 3 افراغ بس، هذا ابوهن كبير. ردت واحد يطلع علي ماكو. يلا ابويا طير. با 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 با. هل اطار ابوه. يركن واحد على ابوهن 7 ماكو، كلهم فاهيات. النوب ما كهوه با ولا ذاك هو. لو فد بعد وياهم مثلا 10 غير يصير يخبله والله العظيم. فد هيك يعني 10 بعد يصيرين فد شي كارثي. هو ماكو راي. هلا ابوهم هوا مو هوا يبدع، ما له غلط. ولو هنا بعدين بعثنا صغار معذورات. هلا يلا روح لنا حاطين. هم رجعت الكاميرا يا اخ مصيبه. خلي المقطع اليوم كله على ابو. هلا يا اخي يلا. شوف ما حمامة حملات جو حار. يلا نورنا. خرب يومك. دي يلا هسه هلا والله العظيم لو هو كان بدع هسه، بس هو ماكو. يلا شباب راح عندنا الفيديو. تحياتي لكم، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. يلا آخر مرة خلي يبدعنا. عشت تسلم ما قصرت.